المشهد بات ضبابيا، والسودان على مفترق طرق. الشرعية تسلب مرة أخرى، والجيش ينقلب على حلفاء الأمس. الشوارع يملأها المدنيون دفاعا عن الثورة، وأعضاء الحكومة لا أثر لهم. توتر يملأ مدن بلاد النيل، وحكم العصا يعود للبلاد مرة أخرى. إعلان لحالة الطوارئ وإنهاء اتفاق تقاسم السلطة بين المدنيين والعسكر، والدولة من جديد تحت أيدي البدلة العسكرية. السودان من الإطاحة بالبشير إلى العصا من جديد. هي مشاهد لا تحدث كل يوم في دولة تقبع تحت سيطرة أجهزة المخابرات وأقبية التعذيب والموت. صرخات لم يجرؤ الكثير البوح بها، لكنها أخيرا وصلت لشوارع الخرطوم وأم درمان وبقية المدن السودانية. مع أواخر العام 2018 شهد السودان احتجاجا واسعا ضد حكم عمر البشير، وهو العسكري الذي وصل للسلطة عام 1989، وذلك عبر انقلاب عسكري محكم نفذه ضد رئيس الوزراء المنتخب ديمقراطيا الصادق المهدي، مدعوما من الجبهة القومية الإسلامية التي كان يقودها أحد أبرز شخصيات الإخوان المسلمين في السودان، وهو القيادي حسن الترابي. وصوله على ظهر دبابة الجيش لم يمنع من تنفيذ بعض المحاولات الانقلابية ضده، لكنها في النهاية فشلت جميعها، وكان القدر تاركا للبشير الشعب ليطيح به من حكمه الطويل. فبعد احتجاجات شعبية عارمة طالبت برحيل النظام الحاكم بالكامل وعمر البشير تحديدا، رضخ الجيش لمطالب الشعب. فقد استمرت الاحتجاجات حتى أبريل من العام 2019، وشارك فيها تجمع المهنيين السودانيين. ثم قامت قوات البشير بمواجهة المتظاهرين بالرصاص الحي، ليتحول المشهد إلى معركة بين الشعب والقوات الموالية للبشير. في ذات الشهر اجتمعت قيادات الجيش السوداني بدون الرئيس، وما هي إلا ساعات حتى أعلنوا الإطاحة بحكم البشير واعتقاله وتشكيل مجلس عسكري انتقالي يتولى حكم البلاد لمدة عامين، وذلك كمرحلة انتقالية. ورغم الإطاحة بالبشير ووضعه خلف القضبان، إلا أن الحركات المدنية رفضت الخطوة العسكرية التي أقدم عليها الجيش، ليتنازل رئيس المجلس العسكري الانتقالي أحمد عوض بن عوف عن الرئاسة، وعين المفتش العام للقوات المسلحة الفريق عبد الفتاح البرهان رئيسا للمجلس الانتقالي، بانتظار اتفاق سيتمخض فيما بعد بينه وبين المدنيين. السلطة للجميع. تحديدا في أغسطس من العام 2019 تم الاتفاق بين المجلس العسكري الحاكم وتحالف قوى إعلان الحرية والتغيير على تقاسم السلطة، وذلك على تشكيل مجلس سيادي بقيادة عبد الفتاح البرهان، وآخر للوزراء يقوده عبد الله حمدوك، ليقودان معا المرحلة الانتقالية حتى تشكيل حكومة مدنية بالكامل، والتي كان من المقرر أن تولد بعد انتخابات تتم في العام 2022. ومن بين بنود الاتفاق حينها كان أن يشكل المجلس السيادي من 11 عضوا، 6 مدنيين و5 عسكريين، على أن يرأس المجلس لمدة 21 شهرا في البداية عسكري، ثم يليه مدني لمدة 18 شهرا. إلى هنا كانت الأوضاع كلها تسير نحو الاستقرار، خصوصا بعد أغسطس من العام 2020. تمكنت الحكومة السودانية من توقيع اتفاق تاريخي، حيث تم توقيع اتفاق سلام مع الجبهة الثورية وحركة تحرير السودان المتمردين،
والذي كان من أبرز فصول ذلك الاتفاق وقف الحرب في ولايات دارفور الخمس وولايتي جنوب كردفان والنيل الأزرق، ما جعل المشهد أكثر هدوءا واستقرارا. دخان يسبق الحريق. في العام الأول لسقوط نظام البشير لم تكن الأوضاع هادئة للغاية، فقد برزت سريعا الخلافات بين مجلسي السيادة والوزراء، وبدت جلية مع المطالبة بنشر نتائج التحقيقات في قتل متظاهرين 3 يونيو عام 2019 في واقعة أشير فيها بأصابع الاتهام لقوات عسكرية، وكذلك تأخر تسليم مشتبه بهم في حرب دارفور التي اندلعت في العام 2003. ثم احتدمت الأزمة أكثر بين الطرفين بعد دعوة عبد الفتاح البرهان لتشكيل مجلس شركاء الفترة الانتقالية، وهو الأمر الذي رفضه عبد الله حمدوك في أواخر عام 2020. لكن الوضع زاد تأزما أكثر وأكثر، خصوصا بعدما اجتاح فيروس كورونا البلاد وزاد من تردي الاقتصاد السوداني حتى بلغ معدل التضخم 230%. ثم ازداد الوضع سوءا باحتجاجات في شرق السودان، والتي تصاعدت تدريجيا في سبتمبر الماضي، لتعلن مجموعة تتبع لمحمد الأمين ترك زعيم قبيلة الباجا إغلاق خط أنابيب وارد المنتجات البترولية الواصل بين ميناء بورت سودان وبقية المدن السودانية، ما أدخل البلاد في أزمة جديدة لم تكن على بال أحد. العودة لنقطة الصفر. في 21 من سبتمبر عام 2021 أعلنت الحكومة السودانية إحباط محاولة انقلابية حاول تنفيذها ضباط ومدنيون مرتبطين بنظام البشير السابق، وقالت الحكومة إنها كانت تستهدف الثورة. ثم خرج رئيس الوزراء عبد الله حمدوك بكلمة أشار فيها إلى علاقة الانقلاب بالانفلات الأمني الذي تشهده البلاد والاحتجاجات القبلية شرق البلاد أيضا. تصريحات أدت لأزمة بين المجلسين السيادي والوزاري، وتصاعدت حدتها سريعا إلى أن أعلنت المؤسسة العسكرية فجر يوم الاثنين الماضي وفي تحرك غير مفاجئ إنهاء اتفاق الشراكة على تقاسم السلطة مع المكون المدني بعد أسابيع من التوتر وتبادل الاتهامات. وأعلن الفريق عبد الفتاح البرهان مجموعة من الإجراءات، في مقدمتها إعلان حالة الطوارئ في جميع الولايات السودانية وحل مجلسي السيادة الانتقالي والوزراء. قرارات واجهها رفض شعبي عارم عبر مظاهرات وصلت ذروتها في 30 من أكتوبر فيما سمي بمليونية أكتوبر الرافضة للانقلاب العسكري ضد الحكم المدني، فيما قال البرهان إن حكومة حمدوك بأمان، وأن حمدوك تحديدا يقيم في منزله إلى حين استتباب الأمن في البلاد. وبينما كانت الدول العربية والإقليمية تدين انقلاب البرهان، أظهرت صحيفة نيويورك تايمز الأمريكية تقريرا مطولا مع عدد من المحللين والمسؤولين، والذي أشار فيه مسؤول أمريكي أن روسيا شجعت على ذلك الانقلاب بسبب تفضيل واشنطن الحكومة المدنية، وذلك على أمل الحصول على مزايا تجارية وامتياز الحصول على ميناء يطل على البحر الأحمر. وبينما يستمر الوضع بالتفاقم أكثر في السودان، تستمر التحذيرات من العودة لصراع لن يتوقف أو حرب أهلية قد تندلع بين المدنيين والجيش وتعيد البلاد لنقطة الصفر، معلنة سقوط الثورة وسقوط أحلام الشعب السوداني.